فالعسر دائما يتبعه يسرا. من ابتلي بعدم الإنجاب وداخ في البلاد لا تيأس من رحمة الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. لا تيأس أبدا من رحمة الله، لا تيأس، فالعسر يتبع يسر. وهكذا إن